السلام عليكم اخوان. بالنسبه اليوم غادي نطرقوا طريقه ديال وضع سي سي كام في اجهزه المرصات اللي عنده مشكل فيها. بالنسبه لاجهزه المرصات عندنا جوج طرق باش كندوزو لهم سي سي كام. الطريقه الاولى يدويه، الا نطرقوها ومن بعد يمكننا نديروها باليو اس بي. فورما دابا كاين اللي تلقى عنده، كاين اللي ما تلقاش عنده اليو اس بي، وهداك نديروها يدويه باش يبان لنا داكشي مزيان. اول حاجه كيف العاده نبدا منيو، ديما منيو. اغلبيه ديال المورسات كلهم عندهم نفس الطريقه، منيو ديما نمشيو عقلو على اوتي. حنا في اوتي غندخلو لها، غنهبطو ديما نقلبو على اف كاز ام ام اي، غادي تدخل لها اف كاز اوبسيون. كما كتلاحظوا كنجي نيتورك شيرينغ، كندخل كيبانوا هنا السيرفرات اللي كاينين. ستار كام هذا هو السيرفر المدمج. ديما اول حاجه ستار كام اولا اي سيرفر يكون ديروا ليه ديزيبل، ما يبقاش خدام. اول حاجه بالنسبه سي سي كام هاو عندنا هنا جميع السيرفر خصهم يكونوا ديزيبل. علاش ديزيبل؟ سي بون، حنا حيدناهم كاملين. كنجيو لسي سي كام، ها هي ندخلو لها. كيعطيونا هذا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة، شحال ما بغيتي على حسب شحال هو كيسيبورتي حتى 8. كنجيو للسيرفر كنكليكيو صافي. عندنا عندنا 4 الخيارات. عندنا الهوست هو اللي كنعطيكم، البور حتى هو. كتجيو هنا كديروا اليوزر تيست ولا 2 حتى شحال ما بغيتو، والباس راه كيكون معاه. مفهومه؟ من بعد كنجي كنخرج بحال هاتي، كنديرها كنرجع. اوكي فوالا، كنلقى كونيكتي لي دو سيرفور هما كونيكتين. غنخرج، خاصها تخدم لي لاشين. هنا ني با دو سينيال. اوكي فوالا. هنا كمان نقلبو على شي إبداع اللي كتبغيو بحال الدازل. اوكي هذا باقي عنده ديما. شوفو شي إبداع أخرى. سي بون، هذا هو اللي عندي. من بعد ان شاء الله غادي ندير لكم اوكي. بالنسبه اللي عنده بغا يدير قضيه اخرى، اللي بغا يدير الاكستريم، الله يعطيكم اخي هشام، حتى تقريبا نفس الطريقه. كنمشيو لاوتي، كنمشيو عاوتاني اف كاز نمشيو لاف كاز اوبسيون، كنمشيو كنقلبو على اكستريم. فوالا ها هي اكستريم. كندخلو اش عاطيني الهوست والبور واليوزر والباس، هما اللي كيعطيكم هشام. الهوست راهو كيعطي لكم، البور ها هو كاين، الاكستريم نيم والباسورد. صافي كتخرجوا اوتوماتيكمون. كتخرجوا كتكليكيو على هي اي بي، هي هاد البوطونه بحال هاد البوطون على حسب في المرصاد. الناس نقاد لكم سمحوا لي راه شاد التليفون. فوالا هادي غتكليكي عليها، شتيها كدوز هادو كاع الاي بيات اللي عندك.
فوالا كنمشي نقلب على اكستريم ديالي، كنكليك على الاكستريم هو كيبدا يدخل لي. الا باقي ما درتوش سي بون. يعني طريقه سهله. كنا نكون توفقت في الشرح، وان شاء الله راه ندير لكم ديال الكليب بوحده. يلا السلام عليكم. بسم الله. الاخوه كيف ما وعدتكم غندير لكم طريقه ديال باش تصيفطوا تصيفطوا بسي سي كا، تصيفطوا السي سي كا باليو اس بي. اول حاجه انا كيفاش كنصيفط لكم، كنعطيكم هذا هو الهوست. فوالا اس اش تيري راي بوان دي ان اس بوان ام او. هذا البور، هذا السيرفر تاعي، هذا الاول هذا الثاني، هذا كيتسمى اليوزر وهذا الباس. اوكي تفاهمين؟ دابا كيفاش ندير لهذا الشيء كامل باش نديرو عندي في اليو اس بي؟ تابعوا معايا الطريقه. نربطها بحال هكا. اوكي بالنسبه عندي هاد الفيشي سميتو سي سي كام. هاد الفيشي فيه ديجا فيه سيرفر. نحيدهم. اوكي دابا غادي نجي نموديفي. دابا غنهز دابا هذا كامل، ها هو اس اش تن هنا تن هنا تن هنا تن البور. كندير كوبي، كنجي هنا كندير كولي هنا، كنجي عاوتاني كنهز هذا اليوزر وهذا الباس. ما كوبي هنا نديرو هاكولي، نجي عاوتاني نهزو التاني نجي عاوتاني هنا كولي، كنديرو هنا سوفغاردي. ها هو دابا سوفغاردي. دابا هنا ها هو الفيشي جديد شي. فوالا دابا اش ندير؟ لا كلي هاي درتها هنا في البيسي كيف العاده. غندير كوبي ولا انفوي فيغ. هاي كوبي، نجي هنا غندير لي كولي. سي بون ها هو عندي الفيشي دابا هنا. دابا ها هو نحيدو اليو اس بي كيف العاده. دابا ندوزو الريسيبتور. تعطوني شويه لاني باش نوض شويه خقه ديال ما نط، وغادي نكمل معكم فيديو. نكملو ادخال سي سي كام باليو اس بي. بعد ما درنا لي دوني ديالنا في اليو اس بي كندخلو كنديرو منيو. اوكي كنمشيو كيف العاده غنمشيو لاوتي، غنمشيو افكاز ام ام اي، افكاز اوبسيون، نيتورك شيرينغ. اوكي كنمشيو ريد سي سي كام فروم يو اس بي. اوكي فوالا عطاني بانه هز دو سي سي كام اند زيرو نيو كام سيرفر فاوند. سادير بانه لقى جوج ديال لي سي سي كام. فوالا محطوم صافي. كنخرجو نقلبو على شان. شي وحده فاميلي. فوالا هاي خدامه سكاي فاميلي. شوفو شي وحده
فوالا هاهي خدامة. اللي فيها السبور، 11 سبور. اي فوالا هنا باش نعرفو راه مكونيكتين. كنمشيو اوتي، كنمشيو لإفكاز، إفكاز أوبسيون نيتورك شيرينغ، سيسي كام سيرفور، سيسي كام سيرفور ستاتيو. اوكي ها هو تاني 2 سيرفور كونيكت. يلا بصحة وراحة.